شوفوا أخي، هنا قيل الفكر الإسلامي. ما هو الفكر؟ الفكر يراد به جملة من المعاني والمبادئ كذا، يسمى فكر، يعني هو خارج عن دائرة المحسوس. معاني يعني مثلا ماذا يعتقد الفرد، ما هو هدفه، أين مصيره، مجموع هذه الأشياء وما يتعلق بها يسمى فكر. جميل. الفكر هنا في العنوان لحقه وصف وهو إسلامي. شنو فائدة الوصف لما نلحق باسم الوصف؟ قلت فكر إسلامي. لما أنا أعطيه وصف معين يجب أن يكون الموصوف متلبسا بكل المعاني التي يحمله هذا الوصف. فإذا قال فكر إسلامي، وقد عرفنا أن الفكر، كلمة الفكر تحتوي على هذا الذي قلته، مبادئ وأفكار وغايات وما إلى ذلك، وكل إنسان له فكر، وكل دولة لها فكر، والفكر الشيوعي، فكر الديمقراطي، فكر القومي. هذه أوصاف ليست جامدة، وإنما تعني أنه يراد بهذا الفكر الذي يتبناه الموصوف به فردا كان أو جماعة ما يحتويه هذا الوصف. لا أنت تحملها، أنت داري بميزك عن غيرك، ألحقت به وصف معين. لما قلت فكر إسلامي بمعنى كل ما يشمله كلمة لفظ من معاني يجب أن يكون إيش هو إسلامي. ولذلك إذا قلت فلان مسلم أو معهد إسلامي، يعني هذا الموصوف متلبس بكل المعاني التي يحملها، مأخوذة من هذا الذي نسميه إسلام. ومن هنا عندما تقول أنا مسلم، إيش معنى مسلم؟ يعني كل أفكارك، كل ما جاء به هذا الوصف وهو الإسلام وأنت موصوف به. كما أنت لما تقول، هذه القاعدة في الأوصاف، لما تقول هذا ثوب أسود، شنو معنى ثوب أسود؟ ميزته عن غيره من الألوان وجعلت هذا اللون يتصف بهذا الذي نسميه أسود. كذلك الأوصاف هذه، إذا قلت فلان كريم، بمعنى هذا موصوف بالصفة التي تسمى كرم، بكل ما تعنيه كلمة كرم. فهنا لما قلت الفكر الإسلامي، بداهة لا يجوز لك أن تحشي في هذا الاسم الفكر أي ما تريد وتقول هذا إسلامي. لا، أنت ألزمت نفسك بأن كل ما تنطبق عليه كلمة فكر يجب أن يكون يسمى إسلامي. هذا مهمة جدا هذه. ولذلك إذا قلت المعهد الإسلامي أو الحزب الإسلامي، شنو معنى الحزب الإسلامي؟ حزب إسلامي يعني هذا الحزب كل ما كوناته وما يكون به حزب يكون موصوف بوصف إسلامي. يعني تأخذ هذه الحزب هذا بكل معاني الإسلام التي يكون هذا الحزب. لا يمكن أن تقول أنا حزب إسلامي ولكن تأخذ مبادئ وأفكار غير ما جاء به الإسلام، أو غايتك تكون غير ما جاء به الإسلام، وسيلتك غير ما جاء به الإسلام. هذا لا يجوز، هذا تزوير، لا يمكن. كذلك إذا قال واحد أنا مبدأ ديمقراطي، إيش؟ يعني مبدأك سواء كان غاية أو وسيلة مأخوذة مما تنطوي عليه كلمة ديمقراطية. الديمقراطية تفهم كما هي عند أهلها، لأنه الأوصاف يجب أن تعرف. أما أوصاف لغوية، اللغة تقول معنى هذا، تقول الجمع مثلا هو كذا كذا كذا، ما تقدر أنت تزور وتقول الجمع هو أريد، لا، الجمع أريد به كل مجتمع نسائي، لا، ما هكذا. فإذا أول شيء نتقيد به بمعاني الأوصاف التي تلحقها باسم فرد أو جماعة أو حزب أو دولة. فلما أقول دولة إسلامية، إيش معنى دولة إسلامية؟ كل مكونات الدولة التي تحتويها كلمة دولة أن تكون مأخوذة من الإسلام
وتسمى هذه إسلامية. أما تقول أنا دولة إسلامية أو حزب إسلامي، ولكن تكونات هذا الحزب ما لم يتبه الإسلام، خلاف الإسلام. أو تقول أنا حزب إسلامي، غايتك وسيلتك خلاف ما جاء بالإسلام، هذا لا يجوز. يعني تقولون على الله الكذب، يعني هذا وصف. والإسلام هو طبعا دين سماوي، دين الله تعالى، ما يحتمل أنت تلصق به ما ليس فيه وما ليس منه، لا يجوز هذا يكون كذب. وجريمة ثانية جريمة المخالفة، وجريمة أن تلصق بالإسلام شيء ليس منه هذا.